ما في اخوان مسلمين في السودان. يا اخي افهموا، قلنا لكم ما في اخوان مسلمين في السودان. يا زول انا عندي دليل انه في اخوان مسلمين في السودان. دليلك شنو؟ دليلك شنو؟ وثيقة مسربة من جهاز المخابرات العامة السوداني الإخواني الكيزاني بتاريخ 4/3/2026، قبل كم يوم. قالوا فيها شنو؟ قالوا فيها شنو؟ هاختصر لكم الوثيقة واعرضها لكم بعد شوية، وأي زول عايزة يراسلني برسلها له، وأتحدى جهاز المخابرات إذا كانت الوثيقة دي ما حقيقية. يواجه السودان وضعا شديد التعقيد نتيجة التضارب الحاد بين المسار الدبلوماسي الرسمي للدولة، يعني في مسار دبلوماسي رسمي، مجلس السيادة والحكومة، واخد بالك يا عبد السميع، الساعي للحفاظ على التحالف مع دول الخليج. يعني بالعربي كده بدقسوا في دول الخليج ما عدا الامارات طبعا، لانه الامارات كاشفها من زمان. واسمع الجايه دي، وبين التوجه الايديولوجي للحركه الاسلاميه المنحاز للمحور الايراني. يعني جهاز المخابرات معترف انه في كيان اسمه اخوان مسلمين منحازين لايران، وانه في دولتين داخل الدوله، دوله ظاهريه عباره عن البرهان وياسر العطا والكباشي وابراهيم جابر ودكتور كامل ادريس ومناوي وعقار وجبريل، دي الدولة الظاهرية. الدولة الباطنية علي كرتي، الناجيان، الناجي عبد الله والناجي مصطفى المبموتوا في ولا بيستشهدوا في أي معركة، المصباح، كتائب البراء، الإخوان المسلمين، ده هو السودان. فدي هي الدولة السودانية الكيزانية الإخوانية البورد كيزانية اللي لنا 3 سنين أو 36 سنة بننبح ونقول للشعب السوداني إنها موجودة. جبنا لكم الليلة إثبات أهو فوق. قال لك في الوثيقة الرصد والتحليل الإعلامي، انتشار واسع لمقاطع فيديو بعض عناصر الحركة الإسلامية السودانية. بعض عناصر الحركة الإسلامية السودانية، ما قلتوا وينهم؟ في زول كده كم مرة قال حاجة، ما فيش أخوان بيحكموا السودان، ولا في أخوان عندهم علاقة لا بالجيش ولا بالحكومة. كذاب كذب، كذاب كذب، كفاي كذب. الو اب باشا، ابو غاشا، اديني عبد الفتاح برهان، اديني اسمه ايه ده، عبد الفتاح البرهان، عبد الفتاح. عايز اقول له على حاجه. باشا، في جهاز مخابرات عندك في بلدك اللي انت المفروض ان انت رئيس مجلس سيادتها، بيقول انه في اخوان مسلمين، ممكن تتفاهموا مع بعض، ممكن تتفاهموا مع بعض عشان شكلكم بقى وحش قوي. يعني اعمل مثلا جروب واتساب مع مدير مخابرات. انت تعرف ان في مدير مخابرات عندك ولا ما تعرفش؟ لا يكون ما تعرفش اصلا ان عندك جهاز مخابرات. السيد عبد الفتاح البرهان عليك الله تفهم مع ناسك، خليهم يودوك المعلومات دي اذا انت ما عارفها او عارفها نرجع للوثيقة. فهذه المقاطع استخدمت دوليا كدليل إدانة يربط رسميا بين حكومة السودان والمحور الإيراني. اسمعوا الجاية دي حلوة شديد. تزايد احتمالية تعرض السودان لضربات جراحية، يعني احتمال في بومبوم جاي مع الطيارات الحايمة فوق دي، أو عقوبات ذكية تستهدف البنية التحتية العسكرية بذريعة وجود نشاط إيراني مشبوه. أنا أدعو من هنا كل الضباط الشرفاء في القوات المسلحة، كل الجنود الشايلين السلاح، كل الناس المشتركة، الدرع السودان، أنفدوا بجلدكم، ما تموتوا من أجل علي كرتي والبرهان. علي كرتي ما عنده جنة، الجنة جنة الله ما جنة علي كرتي. ألقوا سلاحكم بسرعة، اتذكروا إني حذرتكم. الجاية دي برضو مهمة شديد للضباط والجنود. كطمنس ما في، قروش ما في. بدأت دول الخليج خاصة السعودية وقطر في مراجعة جدوى دعمها المالي للسودان، ودي هنا إدانة لهاتين الدولتين إن هم بيدعموا جيش تنظيم الأخوان المسلمين. ما مني أنا ما لي دعوة، ناقل الكفر ليس بكافر. هذه وثيقة رسمية سودانية مخابراتية، حيث تعتبر السعودية وقطر أن أي دعم مالي قد يصب في مصلحة تقوية نفوذ الحركة الإسلامية الموالية لطهران. أفتكر كفاية عليكم كده، وصلت؟ أي زول عايز يقرأ باقي الوثيقة يرسل لي.